عايزه اقول لكم ان انا معجبه بنفسي جدا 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 فوق الجدا. ليه؟ لان انا بقالي سنه وشهرين او 3 اشهر على السوشيال ميديا. عمري ما طلعت عملت ترند. الناس هي اللي بتطلعني ترند. حط على دي مليار خط. ناس هي اللي بتطلعني ترند، بتطلع صوتي ترند من عندها. دي اول حاجه. تاني حاجه، لو حد اتوفى، حد اتخطف، بلد فيها حرب، حد معاه مشكله، حد بيعمل ترند على السوشيال ميديا، حد اتجوز، حد اي حاجه بتحصل ترند على السوشيال ميديا ما بعملش عليها، ما بتكلمش عليها، ما بعملش على الاسطوانه بتاعتها. ماليش دعوه بحد خالص خالص خالص. ماليش ان انا اتدخل في حد. واحده عملت حادثه، واحده اتخطفت، واحده اتوفت، ما اعرفش، بدأنا بقى نشير الموضوع. البنوتة الله يرحمها بتاعت موضوع الاوبر اللي توفت. ما بحبش اتكلم على حاجة خالص بيني وبين نفسي. يعني انا لما ادعي بيني وبين نفسي احسن من ان انا اطلع اتكلم. يعني اكيد انتوا وصل لكم اللي وصل لي. كده انتوا عرفتوا ان فلانه ماتت، فلانه عملت حادثه. اكيد وصل لكم كل حاجه زي ما وصل لي. انا مش من عالم وانتوا من عالم. فانا كسوزي ما بحبش اتكلم عن اي حاجه خالص. ماليش دعوه. الحاجه اللي بشوفها محتاجه الدعاء، محتاجه ان انا اقف جنبها، بعمل بيني وبين نفسي. دي شخصيتي. ماليش دعوه بحد نهائي. ماليش في ان انا صاحب حد على السوشيال ميديا واقول لهم يلا نخرج ويلا نروح ويلا نيجي. بستناها بصراحه تيجي من حد، ومش موضوع تقل. بس انا شخصيه في حالي قوي، في حالي قوي قوي قوي. يمكن انا بطلع اواجه مثلا او احكي عن حياتي لان انا اتشهرت بان انا بتكلم عن حياتي وبتلقائيتي، وبابا جاب لنا وماما عملت لنا. فده اللي طلعني، ده اللي شهرني. وما بطلعش ترند بحد. ده دول اهلي واهل بيتي وكده كده دي اسرتي. طبعا انا بطلع بيهم. مبسوطه ان انا مريت بوحش، مريت بحلو. انا واللي حواليا محدش ليه جميل او خير عليا او مبسوطه بحب الناس ليا. مبسوطه ان انا يعني بصحى من النوم بلاقي ناس بتقول احنا هنموت ونشوفك، احنا نفسنا نتعرف عليك. مبسوطه ان انا وصلت في اقل من سنه لحاجه زي كده. مبسوطه ان انا شلت الفيلر اللي انا كنت عاملاه، ونزلت على الانستجرام. بقي طبعا شفايفي زي الاول اهي، حتى مش هتلاقوا كلكعه او هتلاقوا اي حاجه. بقي زي الاول تماما. كده كده محطش ميك اب. يعني الحاجات دي اصلا يعني مش حرام، بس فاهمين. لو انا طبيعيه جدا وكده كده اسلوبي وحياتي وكل حاجه طبيعيه ما بتصنعش. مبسوطه ان انا مش محجبه وبغطي شعري. مبسوطه ان انا يعني ان انا ربنا بيهديني لوحدي، مش محتاجه اني انا بحب واحد فربنا هسمع كلامه وربنا هداني وهو اللي هيقول لي ويمشيني ويقول لي اعملي. مبسوطه ان انا بنفسي.